مش عارفة أودّي وشّي منكم فين، بس كنت مشغولة بقى لي كام شهر، واكتشفت حاجة مهمة جدًا إحنا ما بنتكلّمش عنها كبنات أو كمجتمع علشان بنتكسف، بس no more كسوف. إن أنا لمّا نزلت سوق العمل recently اكتشفت إن your personal hygiene أو نظافتِك الشخصية بتتكلّم عنِّك بlevels، يعني ريحتِك دي بتتكلّم عنِّك قبل ما أنتِ تفتحي بُقِّك، وبيفرق يا جماعة. يعني ريحتِك كده، مش باقول لِك أنتِ ريحتِك تبقى مهفهفة perfume، إن في ناس ريحتهم perfume بس mixed مع فان، فبرضه still you are giving impression إن أنتِ شخص مش نضيف، ولو أنتِ مش شخص مش نضيف فبيأثّر على حاجات كتيرة أوي. فجيبي ورقة وقلم كده معايا، وإحنا داخلين في الصيف، والصيف أصلًا عرق وحَر وقرف، ف هنstart كده كل حاجة تقدري تعمليها علشان تحسّني من ريحتِك ونظافتِك الشخصية. ولو أول مرّة تشوفوني، أنا ميرا دوان، باعمل فيديوز عن الself care وعن الbeauty وعن الكُتب وعن حاجات كتيرة أوي، فلو أول مرّة تشوفوني ما تنسيش تعملي subscribe، لو تاني مرّة تشوفيني فwelcome back. أول حاجة إحنا إزاي بنشاور، يعني إزاي بنستحمى أو بنغسل جسمنا، هو مش بس مَيّة، you need to، يعني معلش هنعمل extra effort في موضوع الحُمى ده. أنا باستخدم اللوفة دي أو الexfoliating towel علشان دي بتنشف ومش بتعمل بكتيريا أحسن من اللوفز العادية. مش هتعرفي تعملي كده خلاص، يعني ما تأزميش الدنيا يعني، مش مهم. بس لو هتستخدمي اللوفة العادية غيّريها كل 3 ل6 شهور which I prefer كل 3 شهور، عشان هي بتلم بكتيريا كتير أوي وتلاقي نفسِك ريحتِك مكمكمة. وأهم حاجة لمّا بتيجي تغسلي جسمِك، أنا مش باحب الحاجات اللي فيها scent، اللي هو الscented shower gel، ده ممكن يبقى second step، بس أول step باحب أغسل جسمي especially لو أنا عندي حبوب بحاجة فيها salicylic acid. عندِك الCeraVe salicylic acid ده فظيع، اللي هو الblemish control. الغسول بتاعِك بتاع Starvie العادي بتغسلي بيها وشِّك، اغسلي بيه جسمِك it's fine عامةً. وطبعًا ما بننساش نغسل ما بين إيدينا وكوعنا وورا وداننا، والحتت اللي هي بننسى إن إحنا نغسلها كويس. بعد كده الexfoliation أو التقشير بيبقى مرتين في الأسبوع، يا بتستخدمي مثلًا chemical which I prefer برضه، علشان الphysical scrubs اللي هي بتبقى sugary granules دي ممكن مع استخدام العنيف يعمل لِك تعوير في جسمِك which I don't، يعني مش حاجة أحبها يعني. لو تقدري على الchemical scrub تمام، لو مش تقدري خلّي بالِك الphysical scrub تكوني حنينة شوية على جسمِك. وفي برضه باحب أوي مش فاكرة اسمها إيه، والله العظيم ما فاكرة اسمها إيه، الdry brushing. الdry brushing دي أنا برضه باحبها أوي. بت بت بتعمل exfoliation وفي نفس الوقت it help with lymphatic drainage، فبتبقى 2 في 1. بادّيكِ كذا option عشان تشوفي إيه أنسب option بالنسبة لِك. الintimate area، we exchange الunderwear كل يوم، مرتين في اليوم. ما مش بنستخدم أي cleanser للمنطقة دي unless الدكتور كتب لنا عليه، علشان الصابون العادي بيأثّر على الpH، ولمّا بيأثّر على الpH المنطقة دي بيعمل بكتيريا، فبيعمل ريحة مش حلوة. فعادي إحنا basic مَيّة، basic خالص يعني. وطبعًا مش هننسى إن إحنا نحط deodorant، وما نحطش deodorant على العرق. يعني أنتِ لو عندِك عرق أو stinky أو it smells يعني مش هنخش أقول لِك تستحمي كل يوم، يعني بجد أنا باجيب لِك الminimum. هاقول لِك إن أنتِ تغسلي المنطقة دي بمَيّة وصابون، وبعد كده تحطي deodorant. لو حطيتِ deodorant على ريحة هيبقى مكرف كده وهيبان، فاهمة؟ الوش، نغسل وشنا double cleansing لو إحنا حاطين makeup أو sunscreen، ده بالليل. الصبح بنغسل وشنا عادي جدًا وبنحط الsunscreen. don't overdo your skin care routine especially لو أنتِ beginner. يعني أنا بالنسبة لي sunscreen cleanser moisturizer رضا، والله العظيم الحمد لله. مش عايزين أكتر من كده. عندنا مشاكل بقى بنعالجها. الmakeup brushes بتتغسل مرة في الأسبوع علشان دي بتلم بكتيريا ممكن هي سبب أساسي عاملة لِك حبوب. وفي برضه الحاجة اللي ممكن تغسليها، المخدة اللي أنتِ بتنامي عليها، الموبايل، ده كل ده بيبقى لامم بكتيريا، وespecially لو أنتِ عندِك حبوب في الحتت دي، فنسبة كبيرة أوي الmakeup brushes والموبايل والمخدة هم اللي عاملين لِك الحاجة دي، فاغسليهم at least مرة في الأسبوع. نبدأ غسيل السنان، طبعًا بنغسل سناننا مرتين في اليوم، وما تنسيش لسانِك عشان ده بيبقى لامم بكتيريا، بيعمل ريحة مش كويسة. بنعمل flossing مرتين في الأسبوع بالخيط الطبي عادي جدًا. بنقلل كافيين شوية، لو إحنا عندنا ريحة فم مش كويسة، فالكافيين ده بيزوّد من الdryness أو الجفاف اللي في البُق، فبيأثّر على الريحة. فأول ما تصحي من النوم ما تشربيش قهوة على طول، اشربي مَيّة واغسلي اسنانِك، بعدين اشربي قهوة. وفي حاجة اسمها fresh talk لو أنتِ بتقعدي فترة كبيرة برّه البيت ومش بتقدري تغسلي اسنانِك وأنتِ برّه البيت، فthis fresh talk ده جميل جدًا من على نون، هاسيب لِك الكود بتاعي لو حابة. هتساعدِك أوي في your
يعني في ريحة نفس تبقى منعشة طول اليوم. بعد كده هنخش على الشعر مينلي بيبقى في فروة الشعر. لو فروة شعرك مش نظيفة هتعمل ريحة وحشة. بنعمل سكراب او بنعمل مش لازم سكراب، عشان السكراب ساعات اللي موجودين في مصر دلوقتي بيعوروا شوية، فاستخدمي سلفيت، شامبو فيه سلفيت، ده بيغسل شعرك كويس قوي. لما تغسلي في شعرك ما تغسلوش بميه سخنه، الميه السخنه دي بتساعد ان القشره تطلع اسرع، وبيساعد ان الزيوت تطلع اسرع علشان بيبقى فيه نوع من الجفاف، فالفروه بتحاول تكمبنسيت الموضوع ده كله ان هي بتطلع زيوت اكتر. فاغسلي بميه فتره، حاولي على قد ما تقدري تبقى الميه يعني فتره او ساقعه وانتي بتغسلي شعرك عشان الريحه. طبعا المشط والفرشه اللي احنا بنستخدمهم لازم زي فرش الميك اب بيتغسلوا مره في الاسبوع، عشان ما يحصلكيش قشره وعشان ما يبقاش فيه ريحه مش كويس. ولما تيجي تشاور بلاش تنامي على طول وشعرك مبلول، لان ده بيعمل ريحه كمكمه وبيعمل ريحه مش كويس. تمام. الجنرال بقى الجنرال انفو، الاكل اللي احنا بناكله بيطلع في ريحه العرق بتاعنا، فنقلل توم، نقلل بصل، نحاول نشرب شاي اعشاب كتير. مره عملت فيديو على الانستجرام، معرفش شفتوه ولا لا، بس اللي هو الكركديه مع القرنفل مع النعناع مع الورد، بجد بيخلي ريحتك تحفه. نلبس لبس قطن اكتر، عشان في انواع لبس اصلا بتخلي ريحه العرق مطوله معانا. لو انتي بتغسلي لبسك في الغساله، فبعد ما الغساله تخلص الجوب طلعي اللبس من الغساله عشان ما يكمكمش وانشريه على طول. طبعا ال الشرابات بتتغير كل يوم او كل لبسه، وبنلبس شرابات قطن بلاش نوع تاني، علشان القطن ده اكتر حاجه بيبقى compatible مع العرق. اهم حاجه نشرب ميه كتير، نقلل الستريس، لان الستريس ده بيزود افراز العرق، اثر على الجت هيلث. طبعا ده انا عارفه ان موضوع الستريس ده صعب قوي، بس حاول نقلل ستريس، نشرب ميه، ونهتم بنومنا، ان كل ده ريليتد ببعض. وده كان الفيديو الاولاني بتاع جون. انا بس هعمل 2 فيديوز بير مانث عشان انا مش هقدر اعمل اكتر من كده، واحاول ان انا استكت الموضوع ده. فلو عجبكم الفيديو بتاع النهارده ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب يوتيوب شانل، واعملوا لي فولو على كل السوشيال ميديا اكونت، هسيب لكم كل اللينكس تحت، واشوفكم في تاني فيديو من جون.